روي عن منصور بن عمار قال خرجت ليلة وظننت أني أصبحت، وإذا علي ليل، فقعدت عند باب صغير، فإذا بصوت شاب يبكي ويقول: وعزتك وجلالك ما أردت بمعصيتي مخالفتك، وقد عصيتك حين عصيتك، وما أنا بنكالك جاهلا، ولا لعقوبتك متعرضا، ولا بنظرك مستخفا، ولكن سولت لي نفسي وغلبتني شقوتي، وغرني سترك المرخي علي، فالآن من عذابك من يستنقذني، وبحبل من أعتصم إن قطعت حبلك عني، وسوءتاه من أيامي في معصية ربي، ويا ويلي كم أتوب وكم أعود، وقد حان لي أن أستحي من ربي. قال منصور: فلما سمعت كلامه قلت: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة، عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. قال: فسمعت صوتا واضطرابا شديدا ومضيت لحاجتي، فلما أصبحنا رجعت، وإذا أنا بجنازة على الباب وعجوز تذهب وتجيء، فقلت لها: من الميت؟ فقالت: لا تجدد علي أحزاني. قلت: إني رجل غريب. فقالت: هذا ولدي، مر بنا البارحة رجل لا جزاه الله خيرا، فقرأ آية فيها ذكر النار، فلم يزل ولدي يضطرب ويبكي حتى مات. قلت: إنا لله وإنا إليه راجعون. قلت: هكذا والله صفة الخائفين يا ابن عمار. سبحان من وفق للتوبة أقواما وثبت على صراطها أقداما، يا من ليس لي منه مجير، بعفوك من عذابك أستجير. إن تعذبني فبعدلك، وإن ترحمني فأنت به جدير. اسمع منادي الله ينادي: ألا قد طال شوق الأبرار إلى لقائي، وإني أشد شوقا لهم. ألا من طلبني وجدني، ومن طلب غيري لم يجدني. من ذا الذي أقبل علي وما قبلته؟ من ذا الذي طرق بابي وما فتحته؟ من ذا الذي توكل علي وما كفيته؟ من ذا الذي دعاني وما أجبته؟ من ذا الذي سألني وما أعطيته؟ أهل ذكري، أهل مجالستي، أهل شكري، أهل زيادتي، أهل طاعتي، أهل كرامتي، وأهل معصيتي لا أقنطهم أبدا من رحمتي. وأهل معصيتي لا أقنطهم أبدا من رحمتي. إن تابوا فأنا حبيبهم، وإن لم يتوبوا فأنا طبيبهم. أبتليهم بالمصائب لأطهرهم من المعايب. من أقبل علي تقبلته من بعيد، ومن أعرض عني ناديته من قريب. ومن ترك لأجلي أعطيته المزيد، ومن أراد رضاي أردت ما يريد. ومن تصرف بحولي وقوتي ألنت له الحديد. من صفى معي صافيته، من أوى إلي آويته، من فوض أمره إلي كفيته. ومن باع نفسه مني اشتريته، وجعلت الثمن جنتي ورضاي. وعد صادق وعهد سابق، ومن أوفى بعهده من الله. يا فرحة التائبين بمحبة الله، فيا فرحة التائبين بمحبة الله. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. الهج بحمده واهتف بشكره، وقل: اللهم أنت ربي، لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء إليك بنعمتك علي، وأبوء بذنبي فاغفر لي، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. قل: أنا الميت الذي أحييته فلك الحمد. قل: أنا الضعيف الذي قويته فلك الحمد. أنا الصغير الذي ربيته فلك الحمد. أنا الفقير الذي أغنيته فلك الحمد. أنا الضال الذي هديته فلك الحمد. أنا الجاهل الذي علمته فلك الحمد. أنا الجائع الذي أطعمته فلك الحمد. لك الحمد كله، ولك الشكر كله، وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله. لا إله إلا أنت. يا رب حمدا ليس غيرك يحمد،
يا من له كل الخلائق تصمد. أبواب غيرك ربنا قد أوصدت، ورأيت بابك واسعا لا يوصد. ورأيت بابك واسعا لا يوصد. ورأيت بابك واسعا لا يوصد.